بس المعدلة تكمل الفيديو. هنا سويت طرشي احمر، كيلوين شلغم وكيلو شونذر، جبتهن وغسلتهن كل زين وقطعتهن. تقطيع يكون للشلغم سميك بهذا السمك، وباعوا ايدي صار بيها. والشونذر سويته اصابع على مود يستوي بسرعة. انا هاي طريقتي بالطرشي ويطلع كلش طيب، بدون خل، بدون لمندوزي وهاي السوالف. هنا ابقوا وياي. هنا غسلتهن كل زين وخليتهن بدبات معقمة بمي حار وخل ابيض، وبعدين خليت مي، والكل لتر مي خاشوكتين ملح خشن، وخليتهن بالشمس مدة اسبوع. وطبعا هنا توني تذكرت اصور لكم بعد ما طارت نص الدبة. طلعت الاقراص وسويتهن اصابع بالقطاعة مال البوتيتا، صار شكله كلش حلو والقرمشة تجنن. وهسه اسمعكم القرمشة والريحة والطعم يخبل، ومن تطلعوه تعصرون عليه لو ليمون لو رارنج، بس الرارنج اطيب. واستخدمت طبعا ملح خشن، هسه اراويكم اياه، ابقوا وياي. من هذا اللي يكون قواني، هذا شكله، وطبعا كله سويته بهاي ايدي. وهنا اسمعوا.